السلام عليكم خوت اصحاب عرب ايطاليا. كنتاسف على الغياب ديالي، وان شاء الله غادي يكون فيديو مفصل نشرح فيه علاش وكيفاش غبرت. اليوم مع كنت في المغرب انايا وشفت العيشة كي ولات غالية في البلاد. غنعطيكم مقارنة ما بين العيش في ايطاليا والعيش في المغرب وتشوفوا الاثمنه على اللازم. وحاجه اخرى، غادي نسجل لكم الفيديو بهذا الرايبان جداد 4K، لان وسط supermarché ممنوع نشعل ندير الكاميرا، alors غنستعمل هذا من تشوفوا نتوما ال produit كيفاش داير. السلام عليكم. خويا، النظاظر من الازرق، العسل الحر 700 ريال، الحر الحر، ما كاينش اللعب. لا قال لك حر حر، ماشي ديال الدغموس ولا شتي، ولكن العسل. القران في العسل، القران مكتوب في القران، مكتوب العسل، ماشي مكتوب الدغموس. عسل حر يعني كله خدام العلاج وكل شيء. وعاد زيد النوتيلا هذا ب 20 و20. طبعا على كل هذه اش غدير ديال الدراري؟ 3 كيلو عباد الله، 3 كيلو، يعني الكيلو داير 50 درهم تقريبا. هنا les confitures تقريبا 3 كيلو 100 درهم، 3 كيلو، 5 كيلو ديال ال pistache 55 وشطر. هنا les crèmes ديال الحلوى، وغادي النوتيلا 30 درهم. كاين انواع ديال الشكلاط 50 درهم، هذا تقريبا بيع خديتو، هذا داير 170 درهم. العسل الحر الحر 700 ريال. وعاد كاين هذا ديال l'arancia ديال الليمون 60 درهم. هنا راه ما يمكنش ما يكونش حر وحطوها، لان كيدوز عند وزارة الصحة الوسيه اللي كتطبع بانه حتى يقدم ال produit ديالو ويعطيو ال OK. عاد هذا تا هو ديال millefiori ديال 1000 نواره 35 درهم، 70 درهم. يعني ما عندك هذا دير l'antidémie دير تقريبا داير ليه 30 درهم، 30 درهم. وهذا الامور وكل شيء غادي، المشماش محمد في العسل، يعني خيرات ربي، خيرات ربي. السكر هنايا، السكر داير ليه هذا ديال القهوة. السكر ما غاليش، ما غاليش، يعني تا هو ما كيتجاوز 10 دراهم. هنا كنهضروا على 10 كيلو ديال السكر glacé 90 درهم، اللي كيدير الحلوى ولا كيدير، يعني ربي ناعم عليهم. الدولة كتعطف على المواطن، كتشري produit ب 100 درهم وكتبيعو ليه ب 30 درهم. يعني هذا هو، نتمنى هادشي يكون في دولتنا. الزبدة بلدية 80 درهم، بلدية والحاج. وهنا اللي قال لك بلدية بلدية. هنايا كتراوح عاوتاني الزبدة ما بين 10 دراهم، 12 درهم، 200 غرام، 250 غرام، ولكن الكيلو داير 80 درهم. هذه خديتها وطحنت بها وطيبت بها وكليتها، يعني من الطرف. الفرماج 20 درهم، 25 درهم. يعني الموتزاريلا كتبدا من 60 ريال حتى ل 300 ريال، فيها انواع. ولكن اللي بغى يجي باني وبغى موتزاريلا راه كاينه رخيصه، كاينه وحده ب 60 ريال ب 3 دراهم، والاخرى ب 4 دراهم، وكاينه ديال 5 دراهم، يعني ال qualité. وهنا هادشي الله يحفظنا ويحفظكم منه ديال الحلوف. هاي هادي ديال كنطيب فيه، يعني كل الماركات اللي مقبولة في الطاليان 500 ريال. وهذا هو اللي كيسالي الشرف. هذا راه fromage، fromage ديال بصح، 60 درهم للكيلو. والله القسم الا كنت ديها معايا كتضرب ليا شهرين. فيها 3 كيلو ونص، 3 كيلو ونص ب 20، 20 افراد، 200 درهم. هذا 75 درهم، حتى هو ما نتفقوش عليه. ولكن هذا فيه جوج الانواع، هذا بالضبط هذا ما شاء الله، فين ما درتيه، فين ما درتيه كيجي. هذا ب 4000 ريال. هذا في المغرب على الاقل غادي يحسبوه واحد 500 درهم. دابا اللي كيشد 50000 ريال غيشري هذا ب 500 درهم، 600 درهم. ولكن لو كانت الدولة دايرة ليه 4000 ريال راه غادي يشريه الضعيف وغادي يشريه. يعني الحوايج انا كنوريكم غير البانه، البانه دايرة. شوفوا الفرماج عباد الله، شوفوا ال grana، ال grana شنو هي؟ ال grana 150 درهم ال grana. عاد كاين هذا تا هو كيلو ونص ب50 درهم، 50 درهم. الفرماج كيبدا من 6 اورو للكيلو حتى ل 20 اورو. ها الفرماج الاحمر 60 درهم، 70 درهم الكيلو، الحمر ديال الفور اللي كتقولوا. غادي نوريكم الحاجة الواعره. هذا هو الفرماج، هذا فرماج خطير ديال كيدهنوا به بحال بغيتي تقول fromage La Vache qui rit ولا هادي، دايرينو هما تمايا، كيتدهن به وطيب به ودير به. نعاودش ليكم، 55 درهم، 60 درهم. شي الشيء اللي كيقول لك انا كنعيش في اوروبا وعنده الغلا، هذاك راه عرفو جيعان جيعان جيعان. اما الخير موجود. هو اللي قلت لكم فيها 3 كيلو و200 غرام، الثمن ديالها 4000، 4100، 3800. هذا ال top، هذا حتى هو داير اللي 65 درهم هذا. وعاد زيد الموتزاريلا. شوفوا الموتزاريلا عباد الله، شوفوا الموتزاريلا عباد الله ديال البيتزا وديال السجق، 60 درهم. شوفوا شوفوا شوفوا، يعني انا كاين شي حوايج اللي كيبقى فينا الحال، والله القاسم الا كيبقى فينا الحال لا والدينا وخوتنا وصحابنا. هنا الخير موجود في المغرب، مساكن هادشي كيتصبروا به. دانون كيلاش مريرة اللي بغيتي، وكاين ديال درهم. هنا الخوت الزيوت كتبدا من 5 اورو حتى ل 10 اورو، 12 اورو، يعني كاين 7 اورو حتى هنا. كاين هذا مثلا، هذا اورو ب 10 ديال الماكله ما كاين. وهنا راه كتبقى 3 يترو ب 7000، 3 يترو ب 7000، 6000، 5 يترو 10,000، 10,000. هذا زيت ديال الماكلة، ماشي زيت اللي كيطيبوا به، واخا ديال العود عيانة. هذا شريتو وكليت منه شي حاجة الهربة، 100 درهم، 60 درهم. شوفوا الزيوت ديال شحال من يطرو هنايا؟ 5 يطرو ب65 درهم، 5 يطرو ديال الزيت 65 درهم. يعني بلا ما نزيد نهضر. هذا تا هو كذلك 65 درهم. Girasole هذا ديال. ونبداو عاوتاني هنايا. الناس الخوت، هذه شحال فيها؟ هذه كولو دوش دوش بالزيت، شحال؟ 10 ايطرو ديال الزيت 3000 ريال، 10 ايطرو ديال الزيت ب 3000 ريال، 5 ايطرو ب 70 درهم، 80 درهم، 70 درهم. هذا Girasole زيت من ذاك الطراز غالي، 10 ايطرو ب 3200 ريال، 3800، 3200. كنهضر على 10 ايطرو. نبداو بال5 ايطرو، كتبدا 5 ايطرو راكم 76 درهم، 60 درهم. ها هو ديال 60 درهم. هذا داير غير ب 40 درهم، 3 ايطرو. وعاد كاين هادو ديال ال restaurant ديال الكبار، 30 ايطرو ب 6000 ريال، 30 ايطرو ب 6000 ريال، 30 ديال اراك. الزيت ديال الكاوكاو داير 14000 ريال. وهنا راكم ها هي 30 ايطرو دايرة ب 10000 ريال، 30 ايطرو ب 4000، ب 8000 ريال. بلا ما نزيد نهضر في هذا الموضوع هذا. وهنا راه كيبدا من 10 دراهم حتى ديال الايطرو، 2 ايطرو. ولكن بنادم اللي عنده الاولاد وهادي ياخذ هادو. حتى طالع في الماء، تقطعتك الضوء، شحال تدوز في هاد رمضان. هنا ما نطولش بزاف لان باش ما نزيدش الفيديو طويل. الفرانك 2 ايطرو 260، 300، 5 يترو ب 700. هنا la pâte بالماكينة 5 يترو ب 60 درهم. يعني الأثمنة ما بين 100 ريال و 30 درهم، 20 درهم الغالي. وهنا راه هذاك العيان ديالهم ديال 100 ريال راه شي حاجة top. هنا كل شيء، هادشي ديال التنظيف، الليغات كاين الفرانك، كاين 300 ريال، كاين اللي ب 20 درهم، فيها 30. يعني نهضروا هنا على الصولي الغالي كاع، ها هو داير 700 ريال فيه 4 يطرو. اما هادشي اللي كيعمر يعني داير 700، داير qualité lavatrice 40 درهم، ضرب لك انت 7 سنين. هنا غندخلو للبيض. البيض راه كيبدا من 10 ريال، 9. هادي شحال داير؟ وهادي 6 اورو، 6 كبار ديال بصح الفرانك، 25 درهم، 25، 25 درهم. يعني نقول لكم الخير ما وصلش الثمن اللي وصل في المغرب، ما وصلش. هذه ب 20 درهم فيها 6، ولكن هذاك الضوء، هذاك المعود الغالي هذا زعما داير 20 درهم. وندخلوا للحليب. المهم البيض هنا كاين بواحد 3 ريال الوحده، ولكن راه خلصها. الحليب راه كيبدا من 50 ريال حتى ل 12، 11 درهم. هذا هو اللي كاين قال الحليب. ملي نقولوا الحليب نهضروا على الحليب، الحليب اورو، نهضروا على حليب سليم. هذاك هو الماركة اللي ما كيبيعوهاش هنا كاع. اورو، 1000 فرانك، 1000 فرانك، 1000 فرانك، 1000 فرانك، 1000 فرانك. الخوت الا اخطات ولا هذه سمحوا لي في الاسمنه لان بزاف. 1000 فرانك، يعني حليب ال qualité، ال qualité. هادي دابا خوتي دزنا البلايص ديال سميتو البطاطا والشون congelé، كاين ب10 دراهم، 15 درهم، يعني الخير موجود. هذه 213 درهم من داك الطراز ديالها. هذه ب20 درهم. وبعد هنا هذه حتى هي ب25، غير ب20 درهم. يعني هذا الشيء ال top، هز طيب لوح، يعني وفيه بلاطي النوارة. هذه غالية شوية، النوارة ديال القرعة كيبيعوها هنايا، كتكال من داك الطراز الغالي. انواع ديال المعمرين، بيتزا صغيرة، راه ما عندك خيرات مولانا. وهذا القوق، يعني كاين شي حوايج اللي غاليين في الخضره، ملي كتجي هنايا البلايص ديال ال congelé كتلقاهم باثمين بطاطا. يعني ربي حامل لهم الدنيا. هنا الحلوات ديال la crème كتبدا من 50 درهم وغادي، 50 درهم، 50 درهم، 80 درهم، 50 درهم، 50 درهم، الريو 50 درهم، 50 درهم. ولكن الخوت المسلمين حذروكم، ما تشري الحلوى حتى تقرا من بعد من وراها، لان كيكون فيها l'alcool. يعني هذه ماشي alcool، هذه ماشي alcool، هذه ماشي alcool. ولكن راهو حلوى ديال la crème ب50 درهم. كل نهار عيد ميلاد، كل نهار ديرها مرة في السيمانه، كل سبت عيد ميلاد بوحدك. جي هنا اختار 100 درهم لعيد ميلاد، مالو؟ كل نهار عيش لي الحياة. هنا وليدي شوف القوق، شوف القوق 700 ريال، غالي شوية هذا congelé، ولكن كاين فيه تا هو ديال 600 ريال، ديال 300 ريال، ديال كاين هذا 1000 فرانك، 20 درهم. القوق top، غالي حتى في المغرب القوق شويه، حتى هنا غالي شويه. هنا فين كتشري خضر كيحسبوا لك اورو الحبه، mais هنا كيلو ب 3 اورو، ب 60 درهم، كاين ب 400 درهم، ب 20 درهم. يعني ال congelé راه احسن من ال frais، لانه كي شوفوا في القوق هذا داير سيدي 20 درهم، 20 درهم. طوق لي مع راسي طبيعة رابعه. الجلبانه 20 درهم. الخيز واعر واعر، كتلوحو في الطاجين. الكاليت طبيعة ربيعة 12 درهم، 18 درهم، واللوبيا 20 درهم، وغادي الجلبانة هادي ب20 درهم، 600 غرام ماشي كيلو. هنايا كيلو ب20 درهم، 20 درهم. وغادي كل شيء الانواع ديال ال congelé. يعني هذا من الاحسن يتقدم من هنا صراحه. يعني هنا هذا شوية الشامبينيون في المغرب ما كيتكلش بزاف، ولكن راه عندهم هم البطاطا هنا مصوبه، هذيك كيقولوا لها صوبه، تجي طيب هزها لوحها سخنها زيد عليها الماء 10 دقائق، انت كل شيء مخلط، كل شيء مصوب و qualité، ماشي زعما شي حاجة اللي مديرينها وهذه، لا لا، كاينه qualité الصراحه. فلفله 3 كيلو ب45 درهم، 3 كيلو. يعني كاين ما تجوعش. اللي قال لك هنا في اوروبا غاليه، هذا قول لي رجع كل بطاطا وزيت وراسك طاح. 60 ريال، كون قلت ليه ب 40 ولا 30 درهم كنت خط عليا. اللوز داير تقريبا 70 درهم للكيلو. شوفوا ال qualité يعني، وكاين ديال 12 درهم نص كيلو. لا، عفوا. من بعد غنشرح لكم علاش هذا الحوت غالي في البحر وكيجي هنا كيديروا ليه 50 درهم. في جميع هذا الدعم الدولة بالشراي، هذا يقد يشري، يكون شراه ب 100 درهم، ولكن علاش هنا كيدير 50 درهم؟ الدولة دايرة الدعم، الدولة كتشري من عنده وكتبيع باش كل شيء ياكل. شبعه ديال الفخاد، هذا دايرين 80 درهم وهذا تا هو 80 درهم. الكاشير 10 دراهم، خذ اللي بغيتي، 10 دراهم الا 10 دراهم. ما كل شيء ياكل، 10 دراهم، في الغني في الفقير، 10 دراهم. ليت الفرينة zéro 5 دراهم وغاديين. وهنا كندخلوا الفرينة اللوز، فرينة باش دير البيتزا. باش المهم كتراوح ما بين الفرينة، كتراوح ما بين 50 ريال و 10 دراهم. نهضروا ال qualité 10 دراهم، واللي طايحة هنايا راه 50 درهم، وديك اللي كتباع في المغرب هنا راه ما ساويش حتى 30 درهم، حتى 30، حتى 30 سنتيم، حتى 60 ريال. القهوة ما نتذكروش عليها، 2 كيلو ب 60 درهم، 2 كيلو ب 130 درهم، 5 كيلو ب 20، ب 200 درهم. يعني ما نتذكروش على القهوة. وهنا راكم عارفين القهوة ديال الماكينات. المهم خاص من المغرب بزاف بزاف. هنا كتلقاي 200 قهوة كتسوى 130 درهم، 120 درهم، 90 درهم، يعني ال qualité. وهنا دابا ندوزو لبعض التمور، لان كاين واحد ال reparto اخر فيه التمر، ولكن هذا ب 300 ريال جوج. هنا شوفوا هذا القرقاع، هذا ب 70 درهم للكيلو، وهذا ب 70 درهم كيلو ديال اللوز. هذا مزيان. ندوزو دابا للحم. اللحم هنا ما كاينش، ولكن كاين الدجاج الحلال، بيبي قنيه، كلشي ديال الحلال. ال mangue 11 درهم، l'avocat 1000 فرانك. يعني شوفوا هاد الخضرة اللي كناكلوها في المغرب، خيزو 12 درهم الكيلو، ولكن كاين واحد رخص منه. وهادشي كتبقى مسألة ديال خرشف اورو الواحد. وندوزو تا القطنية، هادي نص كيلو ديال الفم نديرو بها البيصارة جلبانة 1000 فرانك، الفول 220، اللوبيا كتبدا من 1000 فرانك الكيلو حتى 15 درهم الكيلو. يعني كاين بزاف ديال هنايا. الا بغينا نهضروا، 5 كيلو 80 درهم، 5 كيلو، 5 كيلو ب 90 درهم، 5 كيلو ب 100 درهم، 5 كيلو ب 100 درهم، 5 كيلو بالعديس هذيك الصغيور كيكون غالي في المغرب 100 درهم. خيرة ربي، خيرة ربي. والمغرب دابا نتوما ديروا المقارنة نتوما. يعني هذا خص يكون في المغرب يسوى غير 2 دراهم ولا 3 دراهم، نديرو 5 دراهم، 6 دراهم. ما عرفتش انا شحال كيكون في المغرب، ولكن ملي كنمشي للمغرب انا ال dessert غالي، كتهضر على 20 درهم والفوق لا بغيتي ال qualité. هنايا البطاطا 5 كيلو ب 50 درهم، البصلة 10 كيلو ب 70 درهم، 10 كيلو ب 70 درهم يعني. وهنا كتبقى المسائل ديال التفاح، هاد الانواع ال qualité وهادي، mais كي هنا banane داير 20 درهم يعني، وهذا داير 13 درهم، 12 درهم. شوفوا نتوما. راه دابا غندخلو للباستا والسباغيتي واللعيبات. ها انت نبداو، ما يمكنش ليا نبين لكم كلشي لان نص كيلو 3 دراهم. غازي ديال 3 دراهم نص كيلو. واحد اللعيبة هنايا الباستا، خذ اللي بغيت، نص كيلو 3 دراهم، 3 دراهم، إلا 3 دراهم. هذه شنو هي؟ ببوش، هذا بوزعران، 3 دراهم. غادي هنايا تشوف هذه راه مليحة. هذه شحال من كيلو؟ 3 كيلو ب40 درهم. هاد نوض تريوه، 3 كيلو ب40 درهم. يعني دخلنا النوع آخر ديال الباستا، 4 دراهم، 4 دراهم. لا، عفوا عفوا عفوا، هنا داك الشيء ديال السويشيات، كلشي. شوف شحال ديال حلالا طيبة، ثمن 400 ريال، 450 ريال. هنا كل حلال، كل حلال. 40 درهم، حلال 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 حلال. هذا مخير، هذا ب60 درهم. هذا كناخذ منه طوب، كيلو و100 غرام، 60 درهم. هذا ماشي حلال. هنا فين كيتصيدوا المغاربه؟ حلال حلال. شوف همبرجر 20 درهم، هذا دايرينه هنا ولاد الحرام باش يبيعوه للمغاربه. علاش؟ لان هذا نصيحة للمغاربة كاملين، ايا ما كدير الحلال، يعني ما مكتوش، ولكن كاع الناس كتهز منه. اش غدير؟ نحولوا لهم دابا حيت نحولوا جهة اخرى. دابا نبداو بالخضره والفواكه. الخضرة والفواكه شوية غاليين حتى هنا، لان راك عارفين المازوت و l'essence وصل واحد كيلو ديال ال fraises 5 اورو، 50 درهم. يعني كاين شي حوايج في الخضرة وفي ال dessert غاليين شويه، ولكن كيبقى ديما الفرق ان الخلصة ديال السميك المغرب 2500، هنا مليون و300. يعني ال fraise الا كان هنا كيسوى 50 درهم، في المغرب خصو يسوى غير 10 دراهم. تفاح كي داير؟ 1000 فرانك. تفاح ولا قرعه، خيرات ربي، 12 درهم، 13 درهم، 12 درهم. شوفوا التفاح الخوت، اورو، 10 دراهم. كنظن انه هذا كيسوى 10 دراهم في المغرب، يعني هذا في المغرب خصو يكون يسوى. كاين اللوز 70 درهم، 75 درهم الكيلو، وكاين بزاف ديال les qualités. كاين هذا تا هو 60 درهم، يعني انواع انواع. هذا نص كيلو ب50 درهم نقي. ما غير نبينو لكم، ولكن كاين انواع كثار. كاين اللي كيوصل حتى الكركاع 100 درهم الكيلو، الزبيب 3000 ريال. يعني كاين هنايا 2 كيلو 16 الفرانك، 2 كيلو، 2 كيلو ب 170 درهم. يعني خيرات ربي. البرقوق 70 درهم الكيلو، كاين نص كيلو ب20 درهم، كاين ب30 درهم. كاين هذا كيلو، خديت منه هذا كيلو مزيان ب60 درهم. وغادا الدجاج الحلال كيبدا من هنا حلال. هاد الجوجات ب70 درهم تقريبا، فيهم في 3 كيلو. هنا الدجاجة بالثمن ديالها 3 اورو، 30 درهم. هنا 40 درهم، شحال من كيلو؟ 40 درهم كيلو. شي حاجة كل شي حلال، الحلال مذبوح بطريقة الإسلامية. هذا 4 أورو، أربعة الفخاذ، ماشي ديال الفروج، ديال ديناصور. غير الهبرة 60 درهم، لا، 50 درهم الهبرة. وغادي البيستيك غالي فين مشيتي، 80 درهم، ولكن ديال bébé، حاجة qualité. كل في الحلال. جنيوحات ديال bébé، جنيوحات ديال bébé فيهم ما يتكال، 20 درهم. الفخذ ديال 30 درهم، 35 درهم، كيلو ونص. انا مبغاش ياكل كيلو ونص. يعني قالت اورو 20 اللي بغا يدير في الحريرة. نزوقهم بالحريره ولا هادي كيجيو مزيانين. هنا العتوقه، هذا كيجي بلدي، كيجي بلدي. جوجات ب4 اورو، جوج دجاجات ب4 اورو. حقاش هما ما كياكلوش هذيك الدجاجة البياضه ديال الكروازي اللي عندنا هنا في المغرب، داير غلا من هنا. هذه جوجات كيديروا 40 درهم جوجات، راه ما تاكل. وهذا رباعه ديال الفخاد، الفخاد ما كاين لا ناقله حتى شي حاجة. الفخاد دايرين 2.5 كيلو 40. دخلنا الباستا، حنا دخلنا الريزو الراوس. شوفوا ال qualité، 50 درهم، شي حاجة الهربه. هنا هذا ب20 درهم، 20 درهم، 300 ريال. نهضروا على ال qualité الخوت. هذيك البطاطا ال purée، البطاطا مطحونه اورو، توكل اكثر من هنا. الدقيق 50 ريال، 100 ريال الكيلو، 10 دراهم الكيلو. هذه السميدة قول 10 دراهم الكيلو. هذه هنا الفرينة 00، هذيك الفيني الفرانك، لا عندهم مساجن، 5 دراهم. فرينة سيمولا، بالعربية ما عرفتش نقولها لكم، ولكن هي فرينة بحال ديال السميدة، 10 دراهم. qualité. تمور هنايا 60 درهم، qualité، شي حاجة الهربة. خديت منه 60 درهم، 60 درهم ديال السعودية، 500 ريال. باش من نحاول نمشي لكم الكيلو، ها الكيلو، ها الكيلو 40 درهم للكيلو، تمر من ذاك الطراز العالي. هنايا 1000 فرانك، اللي باغي مسكين ما عندوش ياخذ ب1000 فرانك. تميره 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 ودازت الامور، راه كلشي كيفوت. 300 ريال هادو شفناهم، 300 ريال. وهاد التمر انا راه قلت لكم، فهمت، هي باكية محلولة، ان شاء الله لا شي واحد مغربي حلها. شوف qualité، è aperto qualche stronzo. هذا ب 700 ريال، ولكن تمر ناشف. ندخلوا لبلاصة الملح، 3 دراهم، 2 دراهم، 2 دراهم. هنا الانواع ديال الخل، شو هذا ايترو بقول تقريبا ب 15 درهم ايترو، كاين مرخص. هنا راكم وصلتوا للمطيسه، راكم عارفين الاثمنه ديال هنايا. اورو، هنا باكو في 4 اورو، يعني 10 دراهم، 10 دراهم، 8 دراهم، 10 دراهم، 8 دراهم. هنا الانواع كاينه حتى ديال 2 دراهم. وال qualité مولاي، وال qualité مولاي، هذا راه ماشي ليدل ولا بريكس، هذا راه سوق كبير. راه مشينا اسواق اخرى راه كاين مرخص، كيلو 1000 فرانك وغاليين، 5 كيلو 300. هنا الريستورانات وداك الشيء غالي، هذه شوية تقريبا 600 درهم 5 كيلو. ما عمرني ما خديتها، ولكن باينة فيها شي ماركة مزيانه. وكندخلوا هنايا 1000 فرانك 7 دراهم، 1000 فرانك 7 دراهم، الى هما ثلاثة ب 8. هنا ديال سلموني، non، الاوراطه دايرة 70 درهم، الاوراطه مليحه. الدرعي 70 درهم، 80 درهم. شامة شامة ولا شي يقولوا ليها، 45 درهم. حوت مزيان، حوت من ذاك الدرعي الكبير، 130 درهم، 2600 درهم. الطورطة ولا الطروطة دايرة 50 درهم. والأورادة كبيرة مليحة، 100 درهم، 100 درهم. ندوزو هنايا المكونجلي، congelé راه ال top، كيخرج مكونجلي من ال bateau، يعني اول مرة مكونجلي، ملي كتحلو كيرجع عادي. ندخلو للباستا، 5 دراهم، جناح الطير ولا لسان الطير ولا، 5 دراهم، 5 دراهم، 5 دراهم. الانواع الطبيعة ربيعة، طبيعة ربيعة، 5 دراهم. الانواع. هذه الفراشة 5 دراهم، هذا بوجعران 5 دراهم، هذا سميتو هذا فروتو 5 دراهم، سباغيتي 5 دراهم. كنهضروا معاكم على ال qualité الخوت، ومن بعد غنوريكم حتى باريلا 5 دراهم، 5 كيلو ب40 درهم، 40 درهم 5 كيلو. وغادي باريلا حتى هي تقريبا 5 دراهم، 5 دراهم، 20 300 ريال. انا واحد المرة شريتها من اسيمه ب 40 درهم، سولني با بشحال شريتها. ندوزو لل congelé، نقلب على السيبيا دايرة 5 اورو، هاد كيلو لا ربع 5 اورو، السيبيا ديال القلب. وهنا سميتو هذا، ها هي هذه السيبيا الكبيرة ديال الكسوف المغربي، ما شحال داير لها، واقع كنشوف في اليوتيوب داير لها شي 400 درهم، لا شي 300 درهم ولا 200 درهم، والله ما عقلت، غالية غالية. و شوفوا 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 القيمرون كي داير 100 درهم، فيها أكثر من كيلو. شوفوا شوفوا القيمرون كي داير، هذا راه ماشي قيمرون، هذا راه ميقرون، 3000 ريال الكيلو. وديما ديروا في روسكم بأن الخوت دخلنا بلاصة القهوة لافاتسا، نهضروا على الطاليان حنا فيها القهوة، نهضروا غير عليها. 6 الباكيات ب 120 درهم، 6 120 درهم. هنا الله يحفظنا ويحفظكم من هذا الجناح هذا ديال الخمر ديال القهوة ال qualité سويس 4 ب 60 درهم، يعني طاطا طاطا اللي مبغاش يتهلا. هنا حبوب 70 درهم، 80 درهم. كنهضروا حنا على لافاتسا، على شي حوايج ال top 50 درهم. وغادي القهوة الغالية هنايا اللي كتباع في المغرب 300 درهم الكيلو، 400 درهم الكيلو، كتسوى هنا 150 200 درهم. ها القهوة راه كاينة بالفرانك، الا بغيتي تبنن وتشرب قهوة ولا هادي راه كاينة قهوة 80 درهم نقي، يعني إلى 80 درهم، 80 درهم، 90 درهم. اللي باغي يزيد عليه شوية في ال congelé 50 درهم الكيلو. وعباد الله هذا ديال الباستا وديال البسطيلة داير 30 درهم نص كيلو، خيرات ربي نص كيلو 30 درهم. اللي بغى يخنز القويميلة، يعني أنواع ديال يعني الحوت ال top 200% أرخص من المغرب. ولكن ديروا المغرب الحد أدنى هو 250، الناس كتشد 50 في الشهر وهنا كيشدوا مليون و300. يعني هذا إلا كان في المغرب السيبيا كتسوى هنا 80 درهم، لا هاد السيبيا دي كتسوى 50 درهم، راه كون في المغرب خصها تسوى غير 15 درهم. هذا هو ال problème. هنا كاين الطون دي هذا خديتو qualité 100 درهم 2 كيلو، وهذا كيدير 60 درهم كيلو، تا هو طون من ذاك الطراز العالي. واحد كاين الريو اللي غادي يكون داير في المغرب واحد 600 درهم ولا 700 درهم، هنا داير 35 اورو هذا ريو ماعي. ولكن كاين انواع اخرى ديال الطون ال qualité ب 60 درهم. هذا سوبر، هذا خديتو، هذا سوبر 100 درهم، راه مضروب الطون. وهنا كاين les promotions، كاين 6 الحفاك ب 50 درهم، كاين هذا تا هو خديتو زوين تقريبا رابعة وشي حاجة، داير 2 اورو، رابعة وشي حاجة، ريجيم شي حاجة من ذاك الطراز العالي. وغاديين الأنواع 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 الأنواع، والحوت راه كيتاكل. هنا كنهضروا على داك الشيء المحمض ولا شنو كتقولوا ليه ال conserve، ارو هنايا هذا 60 درهم ال mais top 2 كيلو. راه كاين 50 سنتيم. شو هذا داير 30 درهم، ولكن غالي بزاف بالنسبة لينا حنايا. هنا غندخلوا داك الشيء المرقد بحال الحريره، هذه اللوبيا راه ما تخبط 50 درهم. لكن لا ضربت هذا الحك هذا الله يحفظ، الدار البيضاء بشاش. اما هاد العفريت هذه كدير المصارن ويلي ويلي، الرعد خدام. 50 درهم، شحال فيها؟ 2 كيلو 100 غرام، 50 درهم. ما كان 50 درهم، 300 ريال. لا هو لتحت عاد صحاب الرخص دايرين لك 80 سنتيم. الجلبانه، الحمص ثلاثة ب 20 درهم الجلبانه، يعني بطاطا عندهم هادشي، بطاطا 300، اللوبيا المزوقه.